السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وتكونوا بصحة جيدة إن شاء الله. اليوم غادي نقدم لكم بقلاوة تركية لذيذة جدا احترافية هائلة. درتها بالجوز أو بالكركاع، ممكن ديروها بالفول السوداني، باللوز، بالفستق، على حسب الاختياركم. واخا بعد الورقات ديال الفيلو يعني عذبوني لأنهم كانوا مقطعين، ولكن قدرت نتغلب على الأمر وحضرت هاد البقلاوة اللي كيف كتشوفوا رائعة. كنتمنى تقولوا لي الرأي ديالكم فيها. غادي نخليكم دابا مع المقادير والطريقة ديال التحضير. أول حاجة كنوجدو السيرو باش غنسقيو البقلاوة فواحد الكاسرول أو فواحد الطنجرة. كنديرو 2 ديال الكؤوس مملوءة ديال السكر والنصف ما يعادل 350 غرام. وغادي نضيفو عليها 2 ديال الكؤوس والنصف ديال الماء. كنزيدو شويه ديال العسل اختياري، اللي ما بغاش يديرها ما يديرهاش. كنزيدو واحد 2 ديال المعالق كبار تقريبا ديال عصير الحامض، وكنردو الكل على النار لمده ديال 15 حتى ل 20 دقيقه، نار متوسطه. ثم كنديروه في واحد الزجاجه او اي حاجه وكنخليوه جانبا. كنمشيو دابا للزبده ديالنا، كنحتاجو 250 غرام. كنديروها في واحد الكاسرول وكنخليوها تغلى. الغرض ديالنا هو اننا نحيدو داك الحليب اللي فيها باش ما يضيعناش الورقه ديال الفيلو. يعني كنغليوها لمده من 5 حتى ل 6 او 7 ديال الدقائق. كيرجع في الطوطال تقريبا واحد 200 غرام. منين كنغليوها ما تخليوهاش حتى ترجع بنيه اللون، لا، غير تشوفوها انها طفات. كتحيدوها وكتصفيوها فواحد الصفايه، ديروها فواحد السلافه وتخليوها جانبا. غادي نحتاجو 400 غرام ديال الجوز، ممكن ديروا يعني لوز او فستق او اي حاجه نتوما بغيتو. كنديرو في الفران مسخن من قبل على 180 درجه لمده ديال 10 ديال الدقائق باش كتحيدلو هاد القشره ديالو بسرعه. يعني كنبقاو نديروه بحال هكا بين يدينا صافي. يعني واخا ما تحيدش كلها، اللي تحيد لنا راه مزيان، كتقلل لنا نسبه المروريه اللي كتكون عندنا في الجوز. كنديرو هكا في واحد الميكسور وكنهرمشوه رقيق، يعني ما يكونش مهرمش غليظ باش يجينا زوين في البقلاوه ديالنا. كنضيفو عليه واحد المعلقه كبيره ديال القرفه على حسب واش كتبغيوها. الا ما كنتوش كتبغيوها ما ديروهاش. كنخلطو مزيان وكنخليو الجوز ديالنا جانبا. حجيت هنا 2 باكيات ديال ورقه الفيلو اللي كتباع جاهزه. كل باكيه او كل علبه فيها 12 ورقه. بالنسبه لهاد الورقه هذه الاولى او هاد الباكيه الاولى خرجت لي كلها يعني فيها الديفو، كلها مقطعه. ما عرفتش علاش، ربما كانت يعني قديمه واخا التاريخ باقي. دائما شوفوا الورقه اللي كتكون جديده. اما العلبه الاخرى فخرج لي ممتازه جدا. كنقبطوا واحد الصينيه ديالنا، اما تكون مستطيله او على هذا الشكل. انا فضلت صينيه تكون دائريه فيها تقريبا واحد 36 37 سنتيمتر. درتها على الورقه وقطعت هذوك الشياطه اللي كتشد لي من الورقه. كنحتفظ بها في واحد البلاستيك، كندير عليها واحد الزيت اللي هو فازق ومعصر، وكان حتى هي كنخدم بها. يعني كلشي هادشي خدمت به، حتى دوك الزوائد اللي كنحيد كنبقى نلصقهم مع بعضهم وكنخدم بهم صافي. كندير الورقه ديالي على بلاستيك، كنغطيها بلاستيك، كنقبط واحد الزيت كندير فيه الماء، كنعصرو مزيان، ثم كنغطي الورقه ديالي باش ما كتنشفش. كنقبط الصينيه ديالي وكندهنها بالزبده كيف ما كتشوفوا. كنبدا كنحط الورقات ديالي ديال الفيلو. بالنسبه للطبقه الاولى او القاعده كنحطو فيها 7 حتى ل 8 ديال الورقات. انا بطبيعه الحال فين ما كنت كنحط الورقه كندهنها بالزبده، وكنت كندير حتى دوك الزوائد اللي شاطولي حتى هما كنت كنرقع بهم، ما بغيتهمش يضيعوا. فاذا كان عندكم مثلا صينيه مستطيله او عندكم الوراق مزيانين هما هادوك كديروا 7 حتى ل 8 ديال الورقات. وإلا كانوا عندكم الزوائد راك حتى هما كتضيفوهم ماشي مشكل. انا خليت كاع دوك الورقات اللي مقطعين درتهم في الاول، لان بما انهم ما كيبانوش يعني ما غاديش يكونوا لي من الفوق فماشي مشكل. كنبقى غاديه على نفس الكيفيه حتى كنسالي العدد المطلوب للتذكير فقط. فخاصنا نديرو من 7 حتى ل 8 ديال الورقات في الطبقه الاولى. من بعد ما درنا الطبقه الاخيره دهنوها مزيان بالزبده كيف ما قلت لكم،
ثم كنديرو واحد الجزء ديال الجوز. بالنسبة للجوز ديالي فقسمتو على 3 ديال الأجزاء، بما أن البقلاوة فيها 3 ديال الطبقات فكنديرو الطبقة الأولى على هاد الشكل هذا، ثم كنغطيوها يعني بواحد 5 ورقات أخرى. أنا هنا بغيت نوريكم الورقة الأخرى كيفاش دايرة، يعني ورقة رائعة جدًا. هانتوما جوج ديال العلب، وحدة خرجت لي مقطعة ووحدة خرجت لي هائلة. غادي ندير بنفس الشكل باش غنختار دوك الوراق الزوينين كلهم، غادي نخليهم يعني حتى الأخير. هانتوما شوفوا معايا رائعة وما مقطعة ما حتى شي حاجة. صافي حتى هي المهم قطعتهم على القياس ديال الصينيه ديالي كيف ما الاول. غادي نخليهم حتى هما مغطين بالبلاستيك وغنحط عليهم داك الزيت اللي قلت لكم فازق ومعصر. وغادي نبقى دابا ندير الطبقات الاخرى بحال اللي قلت لكم. غادي نديرو 5 ديال الورقات ديال الفيلو وبلا دوك الزوائد اللي قطعنا، حتى هما كنبقى نضيفهم بين كل ورقه وورقه. كيعجبني نعاود معكم باش يعني تركزوا معايا. صافي كنبقى غاديه على هذا الشكل حتى كنكمل 5 ورقات كامله. ودائما مع الدهن ضروري الورقه ديال الفيلو كتبغي الدهن. صافي على هذا الشكل هذا بعد ما رقعت وخيطت ودرت كلشي. غادي ندير دابا الطبقه الثانيه ديال الجوز، ثم غادي نحط على الجوز 5 ورقات أخرى على هذا الشكل مع الدهن المستمر بين كل ورقة وورقة بطبيعة الحال. بعد ما سالينا الورقات ديالنا أو ال5 طبقات المطلوبة أو 6 أو اللي بغيتو على حسب دوك الزوائد اللي كنضيفوهم. كنديرو دابا الطبقة الأخيرة ديال الجوز. هانتوما اللي بقى لي في التبصيل غادي نكبو. صافي ثم دابا غادي نديرو من 8 حتى ل10 ديال الورقات. وهاد الورقات هادو اللي كيكونوا من الفوق من الافضل يكونوا مزيانين، خصوصا الورقه اللي كتكون يعني اللي كتكون باينه في الاعلى. بطبيعه الحال الدهين ديال الورقه بعد كل مره. الحاجه اللي ننصحكم هي ملي تحطوا الورقه الاخيره ضروري ما كتبقاو كتكيو باليدين ديالكم عليها باش كتثبتوها وباش كتحيدوا دوك الفقاعات ديال الهواء، لان ضروري خاصهم يتحيدوا. غادي نقطعوا دابا البقلاوه ديالنا على الشكل ديال الحرشه هكذا على جوج، يعني في النصف. ثم غادي ندوروا الصينيه وغادي نقسموا عاوتاني على جوج، يعني غيرجعوا لنا 4 ديال القطع، وكل ربع كنقسموه على جوج بحال اللي كنقطعوا الحرشه تماما. هانتوما كل ربع كنقسموه على جوج، وديك الخط هذاك كنديرو خطوط حداه يعني اون باراليل. كنديرو 3 ديال الخطوط على هذا الشكل هذا، كنهبطو مستقيم بحال هكا وكنديرو 3 على حسب نتوما القياس ديال المعينات اللي بغيتو. انا هنا خاصني نزيد جوج وحدين اخرين، واخا داك الخط الاخر غيجي صغير ولكن ماشي مشكل، كيدخل حتى هو في التزيين ديال المعين او في التزيين ديال البقلاوه. غنمشيو هانتوما شوفوا معايا كندير اشرطه او خطوط، يعني الموس او السكين خاصو يكون ماضي باش يقطع لكم. هنا راه كنقطعوا العجينه ماشي غير كندوزو صافي. نمشيو دابا للجنب ديال واحد الربع وغادي نبقاو نقطعوا معينات على هذا الشكل هذا، يعني سهل كنمشيو غير للربع ما كنفوتوش الربع. هانتوما على هذا الشكل هذا كنمشيو عاوتاني دابا الربع الاخر. هانتوما وكنمشيو كنهبطوا معاه. شي في الربع الاخر كيكون سهل علينا اننا نشكلو المعين، يعني كنمشيو مع الراس هانتوما وكنهبطوا معاه نيشان. حاولت نقرب لكم شويه لا كاميرا. دونك قسمنا داك الربع على جوج كيف كتشاهدوا، كنهبطوا باشرطه هكذا 3 ديال الاشرطه تكون مقابله مع الوسط، يعني كنمشيو في نفس النيفو. نمشيو عاوتاني بحال هكا الطرف الاخر كنهبطوا باشرطه. قطعوا مزيان البنات، دايما في كل طريف كنديروا 3 ديال الاشرطه.
كنمشيو عاوتاني دابا لداك الجنيب وكنهبطو معاه اون باراليل مع الخط اللي كيبان لكم في اليسار ديالي، باش كنحصلوا على معينات على هذا الشكل هذا. كيف ما قلت لكم كيبقى لكم الاختيار، الا جاتكم صعيبه فكديروا مربعات على حسب الاختيار ديالكم. كنهبطوا بحال هكا. نتوما الا رديتو معايا البال اننا كيسهل علينا ملي كنخدموا واحد الطرف اننا نديروا المعاينات اللي في الطرف الاخر، كنمشيو غير للراس وكنهبطوا. هانتوما كيجي سهل جدا. كنكملوا بنفس الطريقه حتى كنكملوا الزواقه ديالنا كامله. من بعد ما كنكملوا البقلاوه ديالنا او التقطاع ديالنا كندهنوها بالزبده اللي بقات لنا كامله. قد ما دهنات مزيان قد ما البقلاوه كتجي ممتازه. الفرن ديالي مسخن من قبل على 180 درجه. ملي كملت الدهن ديالي وكملت الزبده كلها اللي بقات لي كندخلها طيب لمده ديال ساعه الا ربع ساعه على حسب كل واحد والفرن ديالو. جيت دابا للسيرو وضفت عليه معلقه كبيره ديال الماء زهر. السيرو كنأكد على أنه خاصو يكون بارد، عاد كنسقيو به البقلاوة ديالنا. المهم ملي خرجتها من الفران الشكل ديالها هو هذا، كتجي رائعة وممتازة. كنسقيوها بالسيرو بشوية، يعني ماشي كنقطو السيرو نخويه في دقة، لا كنبقاو كنسقيوها غير بلاتي هي احسن باش كلها كتشرب لنا داك السيرو وكتجي لنا مزيانه. نصيحتي لكم ان البقلاوه خاصها ترتاح على الاقل 5 ديال الساعات، وافضل حاجه ليله كامله باش كتشرب لنا داك السيرو وكتجينا معلكه وزوينه. كنزينوها بالجوز من الفوق مهرمش او اي حاجه على حسب الذوق. وهكذا غادي نكون وصلنا للنهايه ديال الفيديو. شكرا بزاف على حسن المتابعه، والى الفيديو القادم ان شاء الله.